السلام عليكم، معكم عمر من شركة سوبر ستار المصنعة للأجهزة الطبية. واليوم سوف نعرفكم على جهازنا للتنفس دي 100100، والذي يتكون من شاشة اللمس والتي يمكن استخدام يدويا أو باللمس أيضا، وأيضا يتكون من جهاز المرطب، وأيضا من ضغط الهواء، ومن الدائرة التنفسية التي تشبك مع المريض. كما ترون الجهاز متكامل من جميع الأجزاء، وهذا هو الحامل للأنابيب التنفسية. والآن سوف نعرض لكم بعض مواصفات الجهاز التقنية والتي تتكون كما ترون من هنا. هنا عندنا نمطين، نمط البالغين ونمط الصغار. هذا نمط البالغين يمكن إعداده على حسب كل مريض وعلى حسب كل منطقة. بعد الضغط على التأكيد ندخل على الشاشة الرئيسية للجهاز، والمكونات كما ترون من العمود الأول والذي يكون مختص بالإنذارات المتاحة داخل الجهاز، وهذا العمود المختص بالأرقام التي أدخلناها للمريض. وهذه هي الإعدادات المتاحة للجهاز. الإعداد الأول هو إعدادات التنفس، والتي يمكن أيضا تعديلها على حسب كل مريض. كما ترون الأي بي في والأي سي والسي اي ام في والبي سي في والبي اس في يمكن تعديلها أيضا. وهذه منطقة تعديل الإنذارات المتاحة داخل الجهاز، يمكن تعديلها من هنا، ممكن تعديل الوقت، وأيضا قد يمكن الإنذار. وهنا زرار لتحديد النظام داخل الجهاز، والتي أيضا يمكن تعديلها حسب اللغة. هنا ممكن تعديل أكثر من لغة، وإذا طلب الزبون أكثر من لغة يمكن أيضا تعديلها. فهنا يوجد اللغة الإنجليزية واللغة الصينية واللغة الفرنسية واللغة الأسبانية. وإذا طلب الزبون العربي تعديل اللغة العربية ممكن تعديلها للغة العربية، ما في مشكلة. هذا هنا جهاز أو لتحويل الدواء من دواء سائل الدواء إلى دواء غازي لسهولة إعطائه للمريض. ويمكن تركيب هنا جهاز التبخير الذي يمكن إيصاله للمريض لسهولة تخزينه واستنشاقه للدواء. وهنا دقيقتان من الأكسجين يمكن إعطائها للمريض المحتاج لها، دقيقتين كاملة من الأكسجين. وهنا هذا الزرار لتثبيت المنحيات أو المعطيات الموجودة داخل الشاشة، يمكن تثبيتها أو تجميدها للتحرك من الحركة لمدة 30 ثانية لنرى المريض علامة الحبيب الموجودة في المريض. وهنا الشهيق والزفير، ممكن حبس الشهيق والزفير في هذين النقطتين. أما هنا ممكن إعطاء المريض التنفس اليدوي، التثبيت على المنطقة يمكن إعطاء التنفس اليدوي. وهذا يمكن قبل الشاشة لمنع اليد الأخرى من أن تعدل في المعطيات الموجودة داخل الجهاز. يمكن تقفيل الشاشة حتى لا يتمكن أي شخص آخر من تعطيل المعطيات الموجودة. وهذه المنطقة الحيوية، هذه الأرقام التي تشرح الأشياء الحيوية الموجودة في المريض. وهنا الضغط هنا مستمر، يمكن العودة إلى الشاشة الرئيسية. نتكلم معكم الآن حاليا على المرطب، والذي يعدل درجة الحرارة المأخوذة للمريض أو درجة الحرارة للهواء الذي يستنشقه المريض، وأيضا رطوبته. أما هذا الضغط، ضغط الهواء، فهو يستخدم في المستشفيات التي لا يتوفر فيها الأكسجين المركزي. هذا يستخدم مع الأسطوانات أصوات الغاز.
وهذا كل ما لدينا من جهة التنفس، وشكرا.